وصفة سحر بجد للبشرة، بتزيل البقع والتصبغات، وكمان بتفتح القبيطين وبين الفخاد، وبتزيل الحبوب اللي بتبقى في الظهر والجسم، وكمان بتخلي جسمك ناعم زي الحرير. غير كده بتوحد لون البشرة، وكمان بتفتح البشرة من اول 3 4 درجات. حلوة قوي في التفتيح، وبتزيل الجلد الميت. بجد وصفة من الوصفات الحلوة السهلة البسيطة، وكمان كل مكوناتها ان شاء الله هتبقى متاحة عندنا في البيت. شايفين بس شكلها؟ بجد من احلى الوصفات اللي ممكن تستخدميها. ما تنسيش تعملي لايك واشتراك للقناه وفعلي الجرس عشان كل جديد يوصلك مني اول باول، وكمان شير لاصحابكم عشان يستفادوا زيكم. امانه عليكي ما تنسيش اللايك للفيديو ده عشان يوصل لاكبر عدد من المشاهدات. زيت الزيتون والقهوه، زيت الزيتون والقهوه يا بنات سحر بجد للبشره. القهوه من الحاجات الجميله جدا جدا، من افظع الحاجات اللي بتفتح البشره بجد. كمان القهوه من الحاجات المفيده جدا للبشره، وعايزه اقول لك كمان فوائدها. بس يلا بينا نبدا الوصفه عشان اقدر ان انا اتكلم واحنا بنعمل الوصفه. هاخد معلقه من القهوه او البن، المهم انها تكون سريعه الذوبان. اي نوع قهوه مش هيفرق. القهوه من الحاجات بقى اللي بتفتح البشره، وكمان بتزيل التصبغات، وبتوحد لون البشره، كمان بتدي نضاره غير طبيعيه. هاخد كمان عليها معلقتين من النشا او الكورن فلاور. النشا او الكورن فلاور بيقلل المسام الواسعه، وبيقلل التجاعيد، وبيشد البشره، وبيفتح البشره جدا. وكمان لو بشرتك دهنيه جدا بيسحب الزيوت الزياده، وبيسيب الزيوت اللي هي البشره بتبقى محتاجاها او اللي هي بتستفاد بيها. وكمان بيفتح البشرة جدا. النشا معروف جدا ان هو ملك الوصفات، وكمان ملك مستحضرات التجميل. ضيفي كمان عليها ربع معلقة صغيرة او تنتوفة من الشبة. الشبة بيفتح البشرة بسرعة، وكمان بيخلي البشرة مشدودة جدا، وبيقلل التجاعيد اللي حوالين العيون وكمان الشفايف، وبيشد البشرة بطريقة طبيعية. تمام كده، وهبدأ ان انا اقلب كل المكونات البودر زي ما احنا شايفين، عشان المكونات اللي انا هحطها التانية يبقى المكونات كلها سهلة وبسيطة. هنا هبدأ ان انا اقسم الخلطة بتاعتي على مرحلتين. هاخد نص الخليط بتاعي في طبق تاني. هنا انا اخدت النص الخليط بالظبط، قسمتهم على مرتين. هبدأ اضيف بقى في واحد معلقة من الخل، او الخل التفاح المتاح عندك، الخل الطعام او خل التفاح، المهم ان هو يكون طبيعي. الخل من الحاجات المطهره والمعقمه، خصوصا كمان لو بتستخدمي الوصفه لتحت القبيطين. اكتر حته بتبقى فيها بكتيريا او فيها عرق او ريحه وحشه تحت القبيطين. الخل بيعقم ويطهر المكان ده كويس، يطهر منطقه البكين اللي هي منطقه الفخاد. فدي بقى من الحاجات الحلوه قوي اللي بجد جربتها، ان انا احط خل خصوصا لو هستخدم الوصفه دي للجسم. عايزه اقولك كمان ان بيقلل ريحه العرق لفتره طويله. هنا هبدا اخد معايا زيت الزيتون، هاخد كده حوالي معلقه، وهبدا ان انا اقلبهم برده كويس علشان يندمجوا مع بعضيهم. طبعا الكميه تقدري تعملي كميه اللي تناسبك. انا بحب اعمل الوصفات بتاعتي بتبقى اول باول، لاني دايما بعمل وصفات. انما انت لو بتعملي كميه وتشيليها، مفيش اي مشكله ان انت تعملي كميه وتشيليها في برطمان وتحتفظي بيها في التلاجة. هاخد كمان عليها معلقه من السكر الناعم. لو ما عندكيش سكر وحابه تستبدليه بالملح مفيش مشكله، بس مفيش بيت مفيهوش سكر، يا سكر يا ملح. تمام. وهبدا ان انا اقلبهم كويس. ده سكراب كده بيبقى مفتح، وكمان بيزيل الجلد الميت، وبيوحد لون البشره، وكمان بيخلي بشرتك ملمسها جميل جدا، وبيزيل التصبغات والبقع. من الحاجات الحلوه جدا اللي ممكن دايما تستخدميها كل شاور السكراب ده. هنا خلاص انا ضفت بس حبة بسيطة من مية الورد علشان يبقى القوام بتاعي سايل شوية، ناعم يعني، ما يبقاش متماسك ومعرفش ان انا افركه. هجيب منديل بس عشان اوريكي قوامه، وكمان طريقة استخدامه. باخد كمية مناسبة على جسمي، ان كان تحت القبيطين، الفخاد، الجسم كله، الظهر، اي مكان، وببدأ ان انا اعمل بيه حركات دائرية لمدة 10 دقايق. لو متاح عندنا ليفة مغربية يبقى تحفة جدا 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 ان انت تدعكي الوصفة بالليفة مغربية لمدة 10 دقايق. مفتح ومعقم رهيب جدا، وكمان عايزه اقولك انه بيزيل الجلد الميت، بيخلي جسمك ناعم زي الحرير. هنا خلاص بصوا، انا عايزه بس اوريك القوام بتاعها. بصوا ناعمه جدا جدا جدا، وعايزه اقولك تحفه جدا في الاستخدام، وكميه صغيره هتكفيكي جدا. اهم حاجه حركات دائريه عشان تجري الدوره الدمويه، ويبقى في تفتيح سريع، وكمان يخلي الجلد
يستقبل الوصفة ويشربها بشكل اسرع. هنا خلاص نبدأ الوصفة التانية. شايفين بعد السكراب بس امال لما نعمل الوصفة خطيرة. يلا بينا نعمل الوصفة التانية. الوصفة التانية هضيف عليها معلقة من مية الورد. الوصفة التانية دي اقدر استخدمها لوشي والجسم عادي، تمام. الوصفة الاولى بتستخدم للجسم كله تحت القبطين بقى، في اي مكان، اي مكان انت عندك فيه غمقان سواد شديد جربي الوصفة خطيرة. هحط معلقة من مية الورد واقلب لحد ما القوام بتاعي احسه انه بقى كريمي. لو احتجت تاني مية ورد بزود، تمام. هنا قلبتهم كويس، بصوا لحد ما القوام بتاعها ناعم شويه. هبدا اضيف عليهم معلقه من الدقيق او الطحين. الدقيق من الحاجات المفتحه، كمان بتخلي البشره ملمسها ناعم، بيشد البشره، بيقلل زيوت البشره جدا، وكمان بيقلل المسام الواسعه. هقلبهم كويس لحد ما يندمجوا كده مع بعض. هم بصوا كتلوا مني. طبعا انا هنا هبدا في الحاله دي اخفف حبه بحبه بميه الورد. طبعا احلى حاجه فيها ان انا اقدر استخدمها في وشي، بشرتي يعني اللي هو الوش، لاني مش حاطه فيها ولا خل ولا اي حاجه، حاطه فيها المكونات الخفيفه الهاديه ان انا اقدر استخدمها لوشي. الناس اللي عندها في وشها تسبغات وبقع وكلف استخدمي الوصفه الثانيه. الوصفه الاولى والوصفه الثانيه تستخدميها للجسم عادي، انما الوصفه الثانيه بستخدمها لوشي لكن الاولى لا. هضيف بقى عليهم زيت الزيتون. هاخد معلقه برده من زيت الزيتون. معلومه بس هقولها عن زيت الزيتون، اما تيجي تحطي وصفه فيها زيت زيتون من بعدها ما اخرجش بالشمس على طول. اقل حاجه لازم اقعد ساعتين في البيت بعد ما اكون عملت الوصفه وارتحت وبشرتي ارتاحت اخرج عادي، عشان ما ياكسدش وبشرتك تسمر. ما ينفعش ان انا اكون حاطه زيت زيتون واخرج بيها في الشمس، بشرتك هتسمر ومش هتبقى حلوه. انما انا بحب اعمل الوصفات وانا قاعده في البيت، مش خارجه خالص اليوم ده، بعمل وصفتي وهدي بشرتي، وبعد كده تاني يوم بخرج بشرتي بتبقى منوره كده وشكلها صحي وما بتسمرش وما بتغمقش. فانت حاولي ان انت لما تيجي تعملي وصفه اعمليها في البيت. هنا بصوا ده قوام الوصفه بتاعتي. ببدا ان انا ادهن وشي كله واسيبها من ربع ساعه لنص ساعه لحد ما تنشف معايا خالص، وببدا اغسلها بميه حنفيه عادي. بعد كده بقى مرري تلجايه على البشره واتفرجي على جمال بشرتك، بسم الله ما شاء الله. وانا عارفه وبقولك، واكتبي لي في الكومنت قولي لي ايه رايك.